بدينا بذكر الله والأعمال بالنيات، ومن لا استعان بخالقه ما حد عانه، هو الملتجى والمرتجى فارج الكربات، تعالى عن الأشباه والند سبحانه. علي عظيم وله علو الصفة والذات، محيط بخلقه كلنا تحت سلطانه، هو المعطي المانع اللي قلت المدات، ويدين تمد ما سوى الرب خسرانه، وانا المذنب المخطي ويا مكثر العثرات، عسى الرب يشملنا بعفوه وغفرانه، يخفف على عبد تحمل من السيئات، ضعيف وقع ما بين نفسه وشيطانه، يكدر عليه حلو الكراهات من لذات، وقبر هيال ومرقدي بين جدرانه، وسؤال الملك في حفرة مالها فتحات، وصحيفة ضعيف من خطاياه مليانة، نزيل البلا لا عاد روحه ولا جيات، ولا باقي إلا رحمة الرب وإحسانه، توارى ولا كان خذ فوقها سجات، ولا راح من دنيا الفنا كون بكفانه، أتاها اليقين اللي يحط الجموع أشتات، وحال اللحد من دون ربعه وخلانه، خذتها المنايا ما قضى باقي الحاجات، رحل منها للدنيا وهو من قضى شانه، وقف يومها المحدود ما فادت الحيلات، وجاه الطبيب وضاع طبه وبرهانه، بعد ما وضع سماعته ياخذ النبضات، غشاها اصفرار وكل الاطراف بردانه، وعرف الطبيب انها انتهى وانصرف بسكات، تاثر وعزى فيه ربعه وصدقانه، وقع في شراك الموت والموت له سكرات، ولا هو بيمهل لا وقف يوم ديانه، حياة الفنا لابد من عاش فيها مات، يغطى التراب وياكل الدود جثمانه، رهين اللحد حتى تجي ساعة الميقات، يشيبها اللي ما بعد نبتة اسنانه، يساقون للمحشر جميع العباد عرات، نهارا عبوس وفيها الأقدام حفيانة، ولا تسمع إلا همس نوع من الأصوات، ونار حطبها كل من خف ميزانه، نهار العرق والخوف والحزن والحسرات، خسر من عصاه وفاز من حاز رضوانه.